set رمضاني ب 3000 دينار ال set، ب 3000 ال set. الاشكال الرمضانية الحلوة المقدمة من فوق تمريه، بعد انتم شلون ترتبوها، سعرها بعد احلى 8000 دينار، هذا الحجم كله ب 8000 دينار. اليوم عندنا ستولات بس قوية كلش، حجم كبير، هذا هو راح اشوفكم قوته. ما لقيناها المحداده. 6000 دينار بس، 6000 دينار بس. ما لقيناها. ان شاء الله اليوم كلها حلوة. قلنا هذا الموديل جنطه جديد مال السفر، طاولي والشطرنج، من الشطرنج افتحوه مال طاولي. قياسين بيه، هذا قياس وهذا قياس الاصغر. 6 8000، 6000 8000، ويا الجنطه الجلد مالته مال السفر، هذا مال طلعات مال سفرات. وجبات حلوة، وجبات جديدة، يومية عروض. دمامه مال سوالي 750 دينار، مو 1000، 750، 2 ب1500. رمضانيه جديدة وحلوه، ترتيب حلو، من النوع العادي، النوع شي درجه اولى، quality عالي، قطعه ب 3000 دينار. شوف الجمال والوجبات الحلوة والرمضانيات الحلوة، وكل قطعتين بخمسة، قطعتين بخمسة. باعوا لي الجمال، قطعتين بخمسة. جديدة وخير من الله، وكل المسلم خليجي ياخذ وجبات اليوم رمضانيه توفرت كل الموديلات. شوفوا لي الجمال ب1000 دينار بس. رمضانيات خير من الله. وصلتنا اليوم وجبات كبيرة، اللي جو ما حصلوا خلي يجون، بس تعالوا باعوا لي، باعوا لي الجمال، باعوا لي الترتيب، وب1000 دينار. وانا كويس اسعار رمضانيات ب1000. رمضانيات جديدة وكل الوجبات توفرت، وشي درجه اولى ومرتب، وكل قطعتين بخمسة، قطعتين بخمسة، 2.5 القطعة، ارخص اسعار يمنا. البايركس ويا الشمعة مالته وترتيبه، واخر كمية باقية تخفيض 6000 دينار بس، 6000 دينار هو والبايركس. وجبات جديدة ان شاء الله اليوم، ووجبات حلوة، تخفيضات، وان شاء الله الاسعار اللي تريدوها وارخص هم. عروض حصرية بس يمنا. شوفوا لنا هاي القلاصات الدرجة الاولى، الحجم الكبير، درزن 6 قطع ب1000، 6 قطع ب1000، توصيل ما بي، وبيع ما نبيع ازيد من درزنين كل واحد. شوفوا لنا هاي شو يسموها، ولا شوفوا شنو، كلش حلوة، ويا القلاص مالتها والوان هواي وكريستال. هذا الموديل ب4 ابو ال2000 صورناه يكون شفاف، هذا غير موديل ب4. وجبات جديدة جديدة حلوة، برج مال تنظيف، مال سيارة تفيد بالتايرات، مال زوالي، نوعية كلش حلوة، 1000 دينار بس. جديدة حلوة، شوفوا لنا جايبينكم اليوم. حيوا درج، وهاي ما ادري تسمون اياها، ويا الملاعب مالتها ويا الزارات، ب 8000 دينار، خشب مو بلاستيك. مال ثلاجه الشفاف الكريستال 1000 دينار بس، والحجم الكبير. سلات مال فواكه قوية كلش، فشي درجه اولى، 1000 دينار. جديدة حلوة، كاسات حجم كبير بلاستيك بس فشي قوي، 3 قطع ب1000. حلوة جديدة، شوفوا لنا هاي التعاليق، اكريليك فشي مرتب درجه اولى كريستال، الزيت ماله 2000 دينار. خير متابعينا، اليوم وجبات جديدة حلوة، زاوية مال حمام، طابقين 3 طوابق، 4000 5000، حديد 4000 5000، زاوية مال حمام. وجبات جديدة حلوة، شوفوا لنا الطابوريات ذهبي فشي درجه اولى، هذا الموديل على 18000، الوانه هواي موجودة. هذا الموديل الثاني على 15000.